النهاردة هنتكلم عن واحدة من الدول الإسلامية المستقلة في المشرق الإسلامي، واللي حكمت حوالي قرن وربع من الزمان، وكان ليها دور كبير جدا في حماية الإسلام ورفع رايته في الثغر الشرقي. دولة نجحت إنها توحد بلاد فارس وبلاد ما وراء النهر لأول مرة تحت حكم واحد. دولة كان ليها دور كبير جدا في ازدهار وانتعاش الحضارة الإسلامية. الدولة دي هي الدولة السامانية. فهنتعرف من خلال حلقتنا عن أصل السامانيين، وإزاي ظهروا على الساحة السياسية وحكموا، ومين هو أهم أمرائها وإيه هي أهم أحداثها. وهنتعرف عن علاقتها بجيرانها وبدولة الخلافة العباسية، وإزاي نجحت إنها توحد بلاد فارس وبلاد ما وراء النهر تحت حكمها. وأخيرا إيه هي الأسباب اللي أدت إلى سقوطها بعد فترة حكمها الكبيرة. فعلشان تعرفوا قصة الدولة السامانية من القيام إلى السقوط والإجابة على كل الأسئلة اللي فاتت، تابعوا معايا الحلقة للنهاية. أهلا وسهلا بكم أصدقاء قناة التاريخ الجامع، معاكم محمد محمود. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن واحدة من الدول الإسلامية اللي استقلت عن دولة الخلافة العباسية في الشرق، وهي الدولة السامانية. قامت هذه الدولة في بلاد ما وراء النهر، ثم امتد سلطانها إلى بلاد خراسان بعد ما أسقطت الدولة الصفارية، فضمت كل من طبرستان وسجستان والري والجبل، واستجابت لنفس التيار اللي كان بيدعو إلى الحركة الاستقلالية والقومية الفارسية، بل كانت أكتر الدول اللي دعت للتيار ده. فعملت على إحياء اللغة الفارسية القديمة، بس في شكل لغة جديدة جمعت بين الفارسية وبين العربية، وأصبحت اللغة دي في عهدهم هي لغة الفكر والثقافة، لدرجة إن كان بيترجم إليها بعض كتب التراث العربية الإسلامية. كمان ظهر في عهدهم عدد من الشعراء الفرس اللي كانوا معروفين بتعصبهم لقوميتهم الفارسية. طيب ما هو أصل السامانيين؟ يرجع أصل السامانيين إلى أسرة فارسية عريقة، فجدهم سامان بينسب إلى بهرام جور أحد ملوك الفرس الساسانيين، ثم اعتنق الإسلام في عهد الخليفة الأموي هشام بن عبد الملك، وأنجب سامان ابن سماه أسد، تيمنا بأسد بن عبد الله القصري والي الأمويين في خراسان، واللي أسلم سامان على إيديه. أما أسد بن سامان فأنجب 4 من الذكور، وهم نوح ويحيى وأحمد وإلياس، واللي بدأ نجمهم يلمع ويظهر على الساحة السياسية في زمن العباسيين، وخاصة في عهد هارون الرشيد وابنه المأمون. فالإخوة ال4 دول لعبوا دور كبير في القضاء على ثورة رافع بن الليث اللي قامت في سمرقند ضد الخليفة العباسي هارون الرشيد، الأمر اللي علّى من قدرهم عند الرشيد وحفظه لهم. ولما تولى ابنه المأمون الخلافة قدر إخلاص الإخوة دول ورفع أكتر من شأنهم، فولاهم على مدن مهمة في بلاد ما وراء النهر، حيث ولى نوح على سمرقند سنة 204 هجرية، وولى أحمد على فرغانة، ويحيى على الشاش وأشرسنة، وإلياس على هراه. ولما توفى نوح انضمت ولاية سمرقند إلى أخيه أحمد حاكم فرغانة. وتميز السامانيين بقوة ترابطهم وتعاون أمرائهم مع بعضهم البعض، الأمر اللي خلاهم يحكموا لحوالي قرن وربع من الزمان. وكان أشهر فروعهم هو فرع أحمد بن سامان، وبالتحديد ولديه نصر وإسماعيل. فنصر تولى الحكم على سمرقند وفرغانة بعد وفاة أبيه سنة 251 هجرية الموافق 865 ميلادية، ثم نجح هو وأخوه في الاستيلاء على مدينة بخارى من إيد الصفاريين وضمها إلى دولتهم. فبخارى كانت مضطربة جدا بسبب كثرة الفتن فيها، الأمر اللي أدى إلى وقوع النزاعات والخلافات الداخلية بين أهلها. فاستنجد فريق منهم بالأمير نصر الساماني، واللي بعت لهم جيش بقيادة أخوه إسماعيل. وبالرغم من النزاعات والخلافات اللي كانت واقعة بين البخاريين، إلا إنهم أحسنوا جميعا استقبال الأمير إسماعيل وأقروه والي عليهم، فأقام الخطبة باسم أخوه الأمير نصر وحذف منها اسم الصفاريين، وده كان سنة 260 هجرية الموافق 874 ميلادية. لكن العلاقات بين الأخوين نصر وإسماعيل ما استمرتش على ما كانت عليه من الود والصفاء. ليه؟ لأن نصر أمر إسماعيل إنه يبعت له كل سنة 500 ألف درهم من أموال بخارى، الأمر اللي عجز إسماعيل عن تنفيذه بسبب نفقاته الكتير في الحروب
اللي خاضها ضد أعدائه الطامعين في بخارى، فغضب نصر من أخوه واعتقد أنه بيسعى إلى الاستقلال ببخارى عن دولته، وهنا قرر إخضاعه، فجهز جيش كبير لمحاربة أخيه. وفعلا اشتبك الأخوين بالقرب من بخارى في معركة قوية سنة 272 هجرية، انتهت بالصلح بينهم، واتفقوا على أن يرسل إسماعيل لأخيه كل سنة الأموال المقررة عليه. لكن بعد 15 شهر من الاتفاق ده رفض إسماعيل إرسال الأموال المقررة عليه، فوقعت الحرب مرة تانية بين الأخوين، وانتهت المرة دي بانتصار إسماعيل ووقوع نصر أسيرا. لكن إسماعيل عفى عن أخوه وأحسن إليه، وبلغ من شدة حرصه على هيبة أخوه إن بعته بسرعة إلى حاضرته سمرقند قبل ما توصل إليها الأخبار دي، فتتعرض سمعة أخوه للمهانة. وفضلت العلاقات طيبة بين الأخوين لحد ما توفى نصر سنة 279 هجرية، وقتها انتقلت ممتلكاته إلى إسماعيل، واللي حصل من الخليفة العباسي على مرسوم رسمي بتنصيبه أميرا على بلاد ما وراء النهر. وبالرغم من العلاقات الطيبة اللي كانت بين الدولة السامانية ودولة الخلافة العباسية، إلا إن الخليفة العباسي كان شاكك وخايف منها، خاصة بعد ازدياد قوتها واتساع نفوذها. وفي نفس الوقت كانت علاقة الخلافة العباسية بالدولة الصفارية سيئة جدا على الرغم من الصلح اللي كان بينهم. وهنا بقى جت في دماغ الخليفة العباسي فكرة مجنونة، وهي ضرب الدولتين ببعضهم علشان يضعف من قوتهم ويشغلهم عن مجرد التفكير في الزحف على بغداد. وفعلا جات له الفرصة على طبق من ذهب لما طلب عمرو بن الليث الصفار منه ضم بلاد ما وراء النهر إلى دولته، فوافق الخليفة العباسي علشان تقع بين الدولتين حرب قوية عند مدينة بلخ سنة 287 هجرية الموافق 900 ميلادية، واللي انتهت بانتصار السامانيين ووقوع عمرو بن الليث الصفار في الأسر وإرساله إلى بغداد، فتم وضعه في السجن إلى أن توفى سنة 288 هجرية. وطبعا بعد المعركة دي ارتفعت مكانة الأمير إسماعيل الساماني، واللي ازدادت قوته واتسعت دولته على حساب أملاك الدولة الصفارية، فضم خراسان والري وقزوين، كما ضم أيضا طبرستان بعد هزيمة أميرها محمد بن زيد العلوي، وجعل إسماعيل من مدينة بخارى حاضرة لدولته، واللي ازدهرت في عهده ازدهار عمراني وثقافي كبير جدا. والأول مرة بتتوحد بلاد فارس وبلاد ما وراء النهر تحت حكم واحد، وهو حكم الأمير إسماعيل الساماني اللي حكم أكتر من 30 سنة أظهر خلالها العدل والإحسان بين رعاياه. وتوفى الأمير إسماعيل الساماني سنة 295 هجرية الموافق 907 ميلادية علشان تبدأ الدولة السامانية في الضعف والانحلال، حيث تولى الحكم من بعده عدد من الأمراء الضعاف اللي كانوا أقل منه في الحنكة الإدارية والمقدرة الحربية، فأصبحوا لعبة في إيد كبار رجال الدولة والقادة الأتراك. طيب إزاي سقطت الدولة السامانية بعد فترة حكم استمرت حوالي قرن وربع من الزمان، يعني 125 سنة؟ هنلاقي إن كان من أهم الصفات اللي ميزت الدولة السامانية هي ترابط البيت الساماني وتعاون أفراده مع بعضهم، الأمر اللي زاد من قوتهم وخلاهم يحكموا الفترة الكبيرة دي. لكن بعد أن توفى الأمير إسماعيل بدأ البيت الساماني في التفكك، ووقعت النزاعات والخلافات الداخلية بين أفراده طمعا منهم في الوصول إلى الحكم. أضف إلى ذلك تعرض الدولة السامانية لضغط كبير ومتزايد من قبل البويهيين، ودول كانوا فرس من الديلم استعان بهم بعض الوزراء السامانيين، فاستغلوا ضعف الدولة وطمعوا في أملاكها. بالإضافة كمان إلى الخطر اللي كانت بتواجهه الدولة من ناحية الشرق، وهو خطر خيانات الأتراك وخطر السلاطين الغزنويين. كل الأمور دي أدت إلى ضعف الدولة السامانية وسقوطها سنة 389 هجرية علشان ينقسم ملكها بين قوتين: قوة السلاطين الغزنويين اللي ظهروا في الثغر الهندي، وقوة خيانات الأتراك اللي ظهروا في الثغر الشرقي من بلاد ما وراء النهر. لكن قبل ما نسدل الستار على الدولة السامانية لازم نتعرف عن دورها في ازدهار الحضارة الإسلامية. فالحضارة الإسلامية ازدهرت في عهدها ازدهار كبير جدا، حتى أصبحت سمرقند وبخارى وبلخ منارا للعلوم وقبلة للأدباء والعلماء، كما أصبحت مكتبة نوح بن نصر الساماني واحدة من أعظم المكتبات في ذلك العصر. ويكفي أن نقول أن ظهر في عهدها عدد من كبار أعلام الحضارة الإسلامية أمثال ابن سينا والمقدسي والشاعر عمر الخيام. هسيب لكم مصادر الحلقة تحت في الوصف. ياريت لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل الإشعارات الجديدة من قناة التاريخ الجامع.
أشوفكم على خير، والسلام عليكم.